ومما جرب معاشر الأحبة في هذا الباب، وهو نص حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالبقرة فإن تركها حسرة ولا تستطيعها البطلة، يعني السحرة لا يستطيعون لمن وفقه الله تبارك وتعالى للالتزام بسورة البقرة وتعاهد سورة البقرة. وبعض إخواننا ممن جزاهم الله خيرا يحسنون الظن فيتصلون أو يقع لهم مثل هذه الأشياء، فيتصل يسأل عن مثل هذه الأشياء في أهله ويطلب، يقول لك بغينا شي راقي ولا شي واحد اللي مختص في هذه الأشياء، راني شكيت أنا عندي أنا ولا عند أهلي عمل من عمل الشيطان ديال السحر ولا كذا. قل له: أخي اختصار، خليك من هؤلاء اللي هم جعلوها حرفة، وأكثرهم عياذا بالله يقعون في المحظورات إلا من رحم الله وقليل منهم، على أن الاختصاص فيها وأنها صارت من الحرف، أن هذا لم يكن من عمل السلف ومن الأمور ومن البدع المنكرة التي حدثت في هذه الأزمة. هذا اللي مثلا يجيك مثلا هذا الراقي شنو غادي يدير؟ إذا كان غادي يدير الأمور الشرعية فيكون هي ما قراءة القرآن أو أنه دعاء لله تبارك وتعالى أو توسل لله تبارك وتعالى. هذا اللي غادي يدير هذا السبب، هذا شكون اللي غادي يكون أشد ضرورة؟ واش المبتلى أو هذاك اللي جاي غير من أجل باش ينال ذاك الراتب ولا ذاك الأجر؟ فلا شك أن ذلك اللي مبتلى ومصاب ومريض وابتلي بهذه الأشياء يكون أشد ضرورة. فلما يكون هذا أشد ضرورة لا شك أن يكون عنده إقبال على الله تبارك وتعالى أشد، لأنه هو المصاب، ففي دعائه وفي لجوء إلى الله تبارك وتعالى يكون أكثر إقبالا على الله تبارك وتعالى من ذلك الآخر. فهنا إذا دعا فيدعو لنفسه ويرقي نفسه، وهذا هو الأصل خصنا نعلمه الناس، أنهم إذا ابتلي بشيء يبادر إلى أن يرقي نفسه ونعلمهم ارتباط بالأمور الشرعية. فبعض الإخوة ممن اتصلوا قال كذا كذا، فأخي إن شاء الله خذ هذه المرأة المصابة ابتليت بهذه الأشياء وحاول أن تديم رقيتها بسورة البقرة. وبدأ جزاه الله خيرا وبدأ يرقيها يعني بكرة وعشية ويطيل، يعني يحتاج ما ذكر بعض العلماء يحتاج يطيل في الرقية، لأن أكثر هذا العمل الشيطاني والسحر يكون حراسة من الشياطين، وهذه الحراسة من الشياطين كأنه موظف على الخدمة في حراسة ذلك السحر، فقد يكون إلى فقد ذاك العمل يكون فيه حتفه هلكه موته من أولئك الذين هم أكبر منه، فهو يستميت لأنه تعرف رأسه أنه الموت فيستميت في الدفاع في الحراسة على ذاك العمل الشيطاني. فهنا المؤمن ينبغي أن تكون عزيمته أقوى منه، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، ويصدق في اللجوء إلى الله تبارك وتعالى ويلجأ إلى الله تبارك وتعالى ويتضرع لله تبارك وتعالى. فبدأ جزاه الله خيرا واستمر حتى يحكي أنه كان يطول الساعات الطوال وفي الرقية بسورة البقرة، إلى أن جاءه الفرج من الله تبارك وتعالى في يوم من الأيام، فتقيأت تلك المرأة وأخرجت، قال لي شربت اللبن وأخرجت شيء من أشياء نسأل الله السلامة والعافية سوداء هكذا يعني، فعفاها الله تبارك وتعالى وشفاها. هذه من الأشياء المجربة، وهي حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: فدل الناس على كتاب الله، على القرآن، على الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، على أنه يصلح نفسه، أنه يتعلم لجوء الافتقار إلى الله تبارك وتعالى، يلجأ إلى الله عز وجل، يسأل الله تبارك وتعالى ملحا عليه، يتحرى أوقات الإجابة، يكثر من ذكر الله تبارك وتعالى، يكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، يأخذ بالأسباب الشرعية، لأن هذا من عمل الشيطان، وعمل الشيطان مضاد لكلام الرحمن، فكلام الرحمن يبطل كيد الشيطان. هو القرآن كلام الله تبارك وتعالى، يرقي بسورة البقرة أو بالمعوذتين أو بما تيسر له من كلام الله تبارك وتعالى، يقرأ ويأخذ بالأسباب الشرعية.